الشباب اللي بالغربة خطية دائما يقول يا ابو فتيان هل يا مركب اللي بالبحر ما مال اي هل يا مركب اللي بالبحر ماما اي قال بيبو قضى طول العمر مال صبينا الزمان بكثر ما مال وخلانا دحايف للاجناب يا الحبيب يا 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 با الله هلش مدري كمان تشوب النار ابو شاهين هلش مدري كمان تشوب النار ذكرتونه وبكيت الخاطر دموع الله شوف الضيم الليالي وتعب الاسفار وضق الطعم الخناجر بين الضلوع الله ابو فتيان هي هاي طحت بمرض مثل امراض الاشجار سكتة والوجع ما يقدر يلوع الله وحق حزني الغروب ودمع الاشعار انا بقلب غصن للفرح مقطوع يقول القاطع الله هاي على الغربة تأذي شباب جماعة استراليا كندا المانيا النفس ابو شاهين بخدمتكم يقول شدا أياب والله وهمان اللي يقول الغربة الراد تغربنا ولقيها أين الغربة بالله الله الله دكتورة سوزان أس طويل للدكتورة تستاهل صوتها أحلى هسه قبل لو شباب هسه لو قبل أحلى شباب هسه يخبل الصوت روح يلا يلا عندك أبو شاهين يا ول وهمان اللي يقول الغربة الراد تغربنا ولقي أين الغربة ذل جمعنا المال بس المال ما فات لو نجمع ذهب العمر كل جرحك يمهلك يومين والله ويطيب بس بالغربة يا ليش اليوم عاش يقول يما راسي وجعني وقوم شدي والله شد الغريبة ما نفع بي يا يم أنا قبال المراية يا أبو فتيان صفنت لمن شف الشعر وعضيت أصبع ندم على الراح من عمري يا الحبيب يا أبا الله هذا من المورث شي يقول هل ما لبسوا خادم سملهم الله هل ما لبسوا خادم سملهم وبجبود العدبايت سملهم الله ان كان اهلك نجم اهلي سملهم الله كثير من النجم على اللوغاب يا الحبيب يا يابا اي بالله وراح اغني لك اياها من بعد يلا يقول هلي